بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الإمام الحافظ أحمد بن علي بن حجر رحمه الله: وعن جابر رضي الله عنه قال: مضت السنة أن في كل 40 فصاعدا جمعة، رواه الدارقطني بإسناد ضعيف. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: مضت السنة أن في كل 40 فصاعدا جمعة، رواه الدارقطني بإسناد ضعيف، ولا يكفي أن نقول ضعيف، بل هو ضعيف جدا، وحكم بعضهم بوضعه ولأنه من رواية عبد العزيز بن عبد الرحمن القرشي. قال أحمد: اضرب على أحاديثه فإنها كذب أو موضوع. وقال النسائي: ليس بثقة، إلى غير ذلك من أقوال أهل العلم التي تدل على أنه لا يعتد به ولا بما يروي، فالخبر ضعيف. مسألة العدد، هل هناك حد محدد للجمعة، أو أن الجمعة كغيرها من الصلوات تقوم ب2 فقط، إمام ومأموم، خاطب ومستمع؟ المسألة خلافية بين أهل العلم، وصلت الأقوال فيها إلى 14 قولا. وعلى كل حال المذهب عند الحنابلة والشافعية ما جاء في هذا الحديث 40، وإن كان عمدة القول هذا الحديث التالف فلا يعتد به ولا يعول عليه. منهم من قال لا بد من إمام ومؤذن، ثم من يتجه إليه الخطاب بقوله فاسعوا، إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا. الخطاب الواحد للجماعة، لجماعة فاسعوا، يدخل في هؤلاء الجماعة الإمام والمؤذن، أو الإمام دخل على المنبر والمؤذن يؤذن؟ يعني هل الإمام والمؤذن مطالبان بالسعي في هذه الآية؟ نعم. أولا المؤذن موجود لأنه هو الذي أذن إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة، لأن فاسعوا معطوف على الأذان فهو غيره، فالمطالب بالسعي غير المؤذن، والمؤذن لا يؤذن حتى يدخل الإمام، فنحن بجماعة غير الإمام والمؤذن فاسعوا. والخلاف في أقل الجمع معروف، أقل ما قيل فيه 2، كان له إخوة يعني مراد 2، لأن أقل الجمع 2، وقيل أقل الجمع 3، وقول معتبر عند أهل العلم، لأن التثنية تقابل الجمع، إفراد وتثنية والجمع، فالجمع غير التثنية، وهذا هو الأصل. لكن يحتاج إلى القول بأن أقل الجمع 2 في مثل آيات المواريث. فمن قال بأنهم 5، وذهب بعضهم إلى أن 3 تقوم بهم الجمعة، لأنه قد يخاطب ويؤمر الواحد بلفظ الجمع. نعم، قد يؤمر الواحد فاسعوا ولو واحد الموجود، فالإمام والمؤذن موجودان، وهذا المأمور بالسعي. لكن لو قال قائل أن الجماعة تتم بالإمام والمؤذن الجمعة، لأنه إذا لم يوجد من يسعى والإمام على المنبر والمؤذن يؤذن، ماذا يصنع الإمام والمؤذن؟ ما وجد من يخاطب بسعوا، أو ما استجاب أحد، ينزل الإمام من المنبر يصلون ظهر ولا يكملون؟ يعني افترضنا أنه ما وجد من يمتثل هذا الأمر اسعوا، وبهذا الأمر اسعوا بعد حصول الأذان، يعني بعد مباشرة أسباب الصلاة والخطبة، بعد الشروع في مقدماته. دخل الإمام وصعد المنبر وشرع المؤذن بالأذان، نودي الناس للصلاة، ما وجد من يستجيب، ما في حد، أو ما فيه إلا عصاة، نسأل الله السلامة والعافية، ممن طبع الله على قلبه. دليل على أن أسباب الصلاة ومقدماتها بوشرت قبل حضور المطالبين بالسعي. المسألة فيها خلاف كثير، ومنهم من يقول أن الجمعة شعيرة من شعائر الإسلام الظاهرة، القصد منها إغاظة الأعداء باجتماع المسلمين، فإذا اجتمع العدد الذين تحصل بهم الإغاظة تشرع الصلاة، فهذا القول لا يضبطه ضابط. وأيضا حتى 40 لا تحصل بهم الإغاظة. المقصود أنه ليس هناك حد، فيرجع في ذلك إلى العرف، والأقوال كثيرة. فإذا وجد جمع يستحقون أن يخطب بهم، يستحقون الخطبة وتبين لهم الأخطاء ويحثون على طاعة الله، وقيمة صلاة الجمعة، وإلا فلا. نعم. قال: وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يستغفر للمؤمنين والمؤمنات كل جمعة، رواه البزار بإسناد لين. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في الخطبة يقرأ آيات من القرآن ويذكر الناس، رواه أبو داود وأصله في مسلم. هذا الحديث وهو أيضا كسابقه ضعيف جدا، بل متروك،
يقول عن جابر بن سمرة رضي الله عنه أن النبي عليه الصلاة والسلام كان يستغفر للمؤمنين والمؤمنات كل جمعة. زاد في رواية الطبراني والمسلمين والمسلمات. رواه البزار بإسناد لين، لكن هل يكفي أن يقال لين؟ وهو من رواية يوسف بن خالد السمتي عن أبيه. الأب متروك، ومتى يترك؟ إذا كان ضعفه شديدا، تهم بوضع مثلا، تهم بالكذب، فحش غلطه، يترك. المقصود أن الحديث ضعيف جدا. ولو دعا واستغفر الخطيب للمؤمنين والمؤمنات ودعا للإسلام والمسلمين، لا شك أن هذه من أهداف الخطبة، لأنها موطن دعاء. الخطبة موطن للدعاء، كما جاء في خطبة العيد: يشهدنا الخير ودعوة المسلمين، فدل على أن الخطبة تتضمن الدعاء. ومنها هذا، لكن ليس اعتمادا على هذا الحديث. وقول الحافظ رحمه الله تعالى بإسناد لين قول لين. الحديث الذي عن جابر بن سمرة رضي الله عنهما أن النبي عليه الصلاة والسلام كان في الخطبة يقرأ آيات من القرآن من القرآن ويذكر الناس. رواه أبو داود وأصله في مسلم. والشارح يرى أن أصله حديث أم هشام بنت الحارث السابق، التي تقول: ما أخذت قاف والقرآن المجيد، هنا تقدم قريبا، نعم، ما أخذت قاف والقرآن المجيد إلا عن لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأها كل جمعة على المنبر إذا خطب الناس. رواه مسلم. فهو من حيث الجملة مؤيد لحديث الباب، يقرأ آيات من القرآن فقاف من القرآن. لكن هل هذا هو أصل حديث أبي داود؟ يعني لو اختلف الصحابي يسمى أصل لهذا الحديث؟ ما يسمى أصل، يسمى حديث آخر يشهد له حديث أم هشام بنت حارثة. أما كونه أصلا له، لا. الأصل فيما إذا كان في غير الصحيحين مثلا بسط للحديث وتفصيل، ثم يكون في الصحيحين شيء من هذا الحديث عن نفس الصحابي، قطعة من الحديث، نعم، يكون أصله في الصحيح. وعلى كل حال في صحيح مسلم عن جابر بن سمرة: كنت أصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فكانت خطبته قصدا وصلاته قصدا، وكان يقرأ شيئا من القرآن. على كل حال هذا أصله من طريق نفس الصحابي جابر بن سمرة. كان في الخطبة يقرأ القرآن. اشترط أهل العلم أن تشتمل الخطبة على آية، أقل الأحوال لا بد أن تشتمل على شيء من القرآن. ويذكر الناس، يذكرهم، يعظهم ويوجههم ويرشدهم، ويذكرهم بما أمامهم وما ينبغي أن يستعدوا به لما أمامهم. ومن أعظم ما يذكر به القرآن، فذكر بالقرآن وبما ثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام وبأقوال العلماء الأئمة الموثوقين من سلف هذه الأمة وأئمتها. فهذه أهداف الخطبة: قراءة قرآن، تبدأ بالحمد كعادته عليه الصلاة والسلام على ما تقدم، ويصلى على النبي عليه الصلاة والسلام، ويؤتى بأما بعد، وتشتمل على القرآن والتذكير، توجيه الناس وإرشادهم وبيان ما يلاحظ عليهم إلى غير ذلك. نعم. وعن طارق بن هشام أن رسول الله وعن طارق بن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الجمعة حق واجب على كل مسلم في جماعة إلا 4: مملوك وامرأة وصبي ومريض. رواه أبو داود، وقال: لم يسمع طارق من النبي صلى الله عليه وسلم. وأخرجه الحاكم من رواية طارق المذكور عن أبي موسى. نعم. يقول عن طارق بن شهاب له رؤية، رأى النبي عليه الصلاة والسلام ولم يثبت له سماع من النبي عليه الصلاة والسلام. فإذا ثبتت رؤيته للنبي عليه الصلاة والسلام فهو صحابي إذا رآه مؤمنا به. أما إذا رآه قبل أن يؤمن به ثم آمن بعده فيكون من كبار التابعين، لأنه لا بد أن تكون رؤيته حال كونه مؤمنا به لتثبت له الصحبة. فطارق هذا رأى النبي عليه الصلاة والسلام وأدرك الجاهلية قبل البعثة، رأى النبي وليس له سماع منه عليه الصلاة والسلام. إن كان صحابيا وكان حال رؤيته للنبي عليه الصلاة والسلام مؤمنا به وهو صحابي ولا إشكال، ولو لم يثبت له سماع من النبي عليه الصلاة والسلام، لأنه حينئذ يكون مرسل صحابي وحكمه الوصل ونقل عليه الاتفاق. أما الذي أرسله الصحابي فحكمه الوصل على الصواب، أما الذي أرسله الصحابي فحكمه الوصل على الصواب. وفيه خلاف لبعض أهل العلم لكنه شاذ، مراسيل الصحابة مقبولة، وإلا فكم من حديث ترويه عائشة رضي الله عنها سمعته بواسطة بعض الصحابة، وكم من حديث يرويه ابن عباس وهو من المكثرين ابن عباس من رواية الحديث عن النبي عليه الصلاة والسلام دون واسطة. وقد صرح جمع من أهل العلم أنه لم يسمع من النبي أكثر
أكثر من 40، بل بالغ بعضهم قال إنه لم يسمع إلا 4، لكن هذا ليس بصحيح. ابن حجر يقول: تتبعت مرويات ابن عباس فوجدت ما صرح به بالسماع من النبي عليه الصلاة والسلام مما صح أو حسن نحو 40. المقصود أن مثل هذا وهو مكثر بقية أحاديثه التي لم يسمعها من النبي عليه الصلاة والسلام إنما سمعها بواسطة، وحينئذ تكون من مراسيل الصحابة، ومراسيل الصحابة لا إشكال في قبولها. البيهقي يقول: هذا مرسل جيد، مرسل جيد، فطارق من خيار التابعين وممن رأى النبي عليه الصلاة والسلام ولم يسمع منه، ولحديثه هذا شواهد. المقصود أن الحديث تقوم به الحجة، تقوم به الحجة، يعني أقل أحواله أنه بشواهده صحيح، يعني صحيح لغيره. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الجمعة، يعني صلاة الجمعة، حق واجب، تقدم بيان حكمها وأنها فرض عين على كل من لم يستثنى مما ذكر في هذا الحديث، يعني مجموع من استثنى ممن لا تجب عليه 6. الجمعة حق واجب على كل مسلم في جماعة، يعني الجمعة لا تصح فرادا، الجمعة لا تصح فرادا، إنما لا بد أن تكون في جماعة، إلا 4: مملوك لأنه منشغل بأمور سيده، مملوك مشغول بحقوق سيده، ولا شك أن انشغاله بالجمعة يفوت على سيده بعض حوائجه، فالمملوك مستثنى بهذا. وداود الظاهر يقول بوجوب صلاة الجمعة على المملوك، لأنه داخل في عموم قوله جل وعلا: إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا، هو داخل في هذا العموم. لكن ولو دخل في هذا العموم يكون الحديث مخصصا للآية، مخصص للآية، هذا من حيث اللزوم. لكن لو حضرها المملوك أذن له سيده وحضر الجمعة لا شك أنها تجزئه. مملوك وامرأة، والمرأة مجمع على عدم وجوب الجمعة عليه. المملوك الذي يعتد بقول داود لا يحكي الإجماع، لكن الذي لا يعتد بقول داود يقول المملوك مجمع عليه، لم يخالف إلا داود. وذكرنا مرارا النووي رحمه الله في شرح مسلم يقول: ولا يعتد بقول داود، لأنه لا يرى الاجتهاد الذي هو أحد أركان، لا يرى القياس الذي هو أحد أركان الاجتهاد، فالذي لا يعتد بقول داود ينقل الاتفاق. لكن الذي يعتد بقول داود وهو إمام من أئمة المسلمين، نعم عنده أمور لا يرى القياس، فإذا كانت المسألة عمدة وقياس لا يعتد بقوله، لكن إذا كان عمدتها نصوص يعتد بقوله، لأنه إمام من أئمة المسلمين من النظر. والمرأة أيضا مجمع على عدم وجوب الجمعة عليه. والشافعي رحمه الله تعالى يقول: يستحب للعجائز حضور الجمعة بإذن الزوج، ونقل عنه القول بالوجوب، لكن أصحابه لا يعرفون إلا القول بالاستحباب. ومسألة الجمعة وحضور النساء للخطبة وإفادتهن لا شك أن هذا أمر مطلوب، لكن ليس بواجب، على أن لا يرتكبن محظورا أثناء خروجهن. مع الأسف أن بعض النساء من حرصها على الخير تجيب النداء، تخرج إلى الجمعة وتخرج إلى التهجد وتراويح وغيره، لكن ترتكب بعض المحظورات إما جهلا وإما تساهلا. تخرج مع سائق أجنبي إلى صلاة التهجد، هذا تناقض. تخرج متطيبة إلى صلاة الجمعة، هذا لا شك أنه إما جهل وإما تناقض. فعلى المرأة أن إذا أرادت أن تحضر الجمعة، وإلا في الأصل ليس عليها جمعة، أرادت أن تحضر الخير ودعوة المسلمين، أن تخرج من غير فتنة واستشراف ونظر في الرجال أو تعريض للرجال بالنظر إليها. وإذا كان هذا بالنسبة للجمعة فأمر العيد آكد، فأمر العيد آكد. حديث ابن عطية: أمرنا أن نخرج العواتق والحيض وذوات الخدور إلى صلاة العيد يشهدن الخير ودعوة المسلمين، فهذا أمر. قال بعضهم بوجوب خروج المرأة إلى صلاة العيد، لكن يلاحظ ما ذكر: درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. إذا كانت بحيث يفتتن الرجال بها قال: عليك القرار في بيتك، والله المستعان. وامرأة وصبي، الصبي أيضا متفق على أنه لا جمعة عليه، الصبي الصغير الذي لم يكلف، يعني من حيث الوجوب كغيره من واجبات الإسلام، لم يكلف بعد، لكن يؤمر بحضورها ويؤمر بالصلاة ويؤمر بالصيام إذا أطاقه تمرينا له على الطاعة. ولذا جاء الحديث الصحيح: مروا أولادكم بالصلاة ل7 ليمرن. أما من حيث الوجوب وكانوا يأثم بعدم الحضور لا، وهذا متفق عليه. ومريض لا يجب عليه حضور الجمعة إذا كان يتضرر بالحضور، إذا كان يتضرر تلحقه مشقة شديدة أو يتأخر برؤه أو يزيد مرضه، مثل هذا لا تجب عليه الجمعة، لأن الله جل وعلا لا يكلف الإنسان إلا ما يطيق، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، اتقوا الله ما استطعتم. لكن بعض الناس
ويوجد هنا في مثل هذه المسألة ناس أهل تحري، فتجد الإنسان في غاية المشقة، في غاية الحرج، في مرض شديد وآلام، ومع ذلك ما يترك الجمعة. وبعض الناس لأدنى شيء، لأدنى مرض يعذر نفسه ويصلي في البيت. مسألة تساهل بالشعائر خلاف ما ذكره الله جل وعلا في قوله: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. نعم، لا شك أن التحامل على النفس والحضور مع شيء من المشقة، لا أقول مشقة شديدة بحيث تأذى بها الإنسان، هذا من تعظيم الشعائر. وكان الرجل من الصحابة يؤتى به يهادى بين الرجلين ليحضر الصلاة، والله المستعان. ويبقى أن الدين دين يسر، ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه. لا يحمل الإنسان ما لا يطيق، لكن أيضا بالمقابل الإنسان لا يترخص نفسه بأدنى رخصة فيتنصل بذلك عن فعل الواجبات. ومريض رواه أبو داود وقال: لم يسمع طارق من النبي عليه الصلاة والسلام. وأخرجه الحاكم من رواية طارق عن أبي موسى فبانت لنا الواسطة، وأن طارقا رواه عن صحابي. فهو إن قلنا إن طارق صحابي فلا إشكال، ولو لم نعرف الواسطة، وإن قلنا إنه تابع وعرفنا الواسطة ارتفع الإشكال، على أن كبار التابعين مراسيلهم تختلف عن مراسيل غيره، هي أولى بالقبول من غيرها من المراسيل، أولى بالقبول من غيرها من المراسيل من أوساط التابعين فضلا عن صغارهم. والشافعي رحمه الله يحتج بمراسيل كبار التابعين، ولكن بشروط اشترطها. نعم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس على مسافر جمعة، رواه الطبراني بإسناد ضعيف. هذا حديث يضاف إلى ما تقدم، وهو أيضا نظيره، يعني يصح بشواهده. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس على مسافر جمعة، رواه الطبراني يعني في الأوسط بإسناد ضعيف، لأن في إسناده عبد الله بن نافع، وهو ضعيف لكن له شواهد يصل بها إلى درجة القبول، فيضاف المسافر إلى الأربعة الذين ذكروا في حديث طارق. فمن لا تلزمهم الجمعة يجتمع من النصوص المملوك والمرأة والصبي والمريض والمسافر، فليس على المسافر جمعة. والنبي عليه الصلاة والسلام في جميع أسفاره لم يثبت أنه جمع فيها، صلى فيها جمعة. يوم عرفة هو يوم جمعة بالنسبة له عليه الصلاة والسلام. هل صلى الجمعة أو صلى الظهر والعصر جمع تقديم بنمرة؟ نعم، ما صلى جمعة، صلى الظهر والعصر. فالمسافر ليس عليه جمعة. وأضاف أهل العلم سادسا، وهم أهل البادية، ولذا يشترط كثير من أهل العلم لوجوب الجمعة أن يكونوا مستوطنين، أهل استقرار واستيطان في مكان تمر عليهم فيه الفصول الأربعة، ليسوا من الرحل كل فصل في مكان، هؤلاء بادية. والمقصود بالبادية الذين ينتقلون من مكان إلى مكان تبعا للرعي وأماكن الخصب، بخلاف أهل القرى والأمصار الثابتين في أماكنهم المستقرين. نعم. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استوى على المنبر استقبلناه بوجوهنا، رواه الترمذي بإسناد ضعيف، وله شاهد من حديث البراء عند ابن خزيمة. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استوى على المنبر استقبلناه بوجوهنا، يعني الجميع يستقبل الخطيب بوجهه، سواء كان في وسط الصفوف أو في أطرافها، على مقتضى هذا الحديث. يقول: رواه الترمذي بإسناد ضعيف جدا، لا يكفي أن يقال بإسناد ضعيف، بل هو ضعيف جدا، لأن فيه محمد بن الفضل بن عطية شديد الضعف، بل كذبه بعضهم. وله شاهد من حديث البراء عند ابن خزيمة، وهو أيضا عند البيهقي، حديث البراء عند البيهقي، فهو بشاهده إذا قيل ضعيف لا بأس، يعني بشاهده، وإن كان الأصل ضعيف جدا لا يعتبر به ولا يعول عليه، لكن حديث البراء صححه ابن خزيمة وأخرجه البيهقي. المقصود أن هذه المسألة قال فيها الترمذي: والعمل على هذا عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، يستحبون استقبال الإمام إذا خطب، وهو قول سفيان الثوري والشافعي وأحمد وإسحاق، يستحبون استقبال الخطيب، عملا بحديث الباب على ضعفه ولما يشهد له من حديث البراء وعمل الصحابة، وهو اختيار سفيان الثوري والشافعي وأحمد وإسحاق. على كل حال من عمل به لأنه عمل هؤلاء المتقدمين فلا بأس، ومن تركه باعتبار أن الخبر لا تقوم به حجة فهو ضعيف، حتى أنه ضعفه لا يقبل الانجبار، ضعفه شديد. نعم.
وعن الحكم بن حزم رضي الله عنه قال: شهدنا الجمعة مع النبي صلى الله عليه وسلم فقام متوكئا على عصا أو قوس. رواه أبو داود. نعم. عن الحكم بن حزم من مسلمة الفتح مخزومي قال: شهدنا الجمعة، يعني صلاة الجمعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلاة الجمعة وخطبتها. شهدنا الجمعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام متوكئا على عصا أو قوس. رواه أبو داود ورواه أيضا أحمد في المسند، وهو حديث لا بأس به، اسناده حسن. فاعتمادا على مثل هذا نص الفقهاء على أنه يستحب للخطيب أن يعتمد على عصا أو قوس أو سيف. بعضهم قال يعتمد على السيف، ويعللون هذا بالإشارة إلى أن الإسلام انتشر بالسيف. الفقهاء يقولون هذا. النبي عليه الصلاة والسلام توكى على عصا أو قوس، وجاء في بعض الأخبار أنه كان يعتمد على عنزة، لكن لم يحفظ عنه عليه الصلاة والسلام أنه توكى على سيف. يقول ابن القيم: وكان أحيانا يتوكأ على قوس، ولم يحفظ عنه أنه توكأ على سيف. وكثير من الجهلة يظن أنه كان يمسك السيف على المنبر إشارة إلى أن الدين إنما قام بالسيف، وهذا جهل قبيح. الدين انتشر بالدعوة، وانتشر أيضا مما انتشر به الفتوح إنما كانت بالجهاد، لكن لا يتعين الجهاد لنشر الإسلام. يعني الجهاد باب من أبواب النشر، وفعله النبي عليه الصلاة والسلام وفعله أصحابه، نشروا الدين بالسيف بالجهاد. أما أن يكون السيف هو الوسيلة الوحيدة لإخضاع الناس للدين، كثير من الناس دخلوا في دين الله أفواجا من غير سيف. وإلى وقتنا هذا يسلم من يسلم من الكفار بغير سيف، ويسلم من يسلم منهم بغير دعوة، لأنه دين الفطرة. ولا أن هذا أنه يقلل من شأن الجهاد، لا، الجهاد باب من أبواب نشر الدين، من أبواب نشر الدين الدعوة، من أبواب نشر الدين القدوة الصالحة، كما حصل بالنسبة لكثير من التجار المسلمين. من أسباب انتشار الدين ملائمته للفطرة ومطابقته للعقل. ويحضرنا الآن قصتان في الأيام الأخيرة. أسلم غسال أمريكي بدون دعوة، فسئل عن السبب، قال: إذا جاءت ثياب المسلمين نظيفة رائحتها طيبة، وإذا جاءت ثياب غيرهم جاءت نجسة قذرة رائحتها كريهة. لأن الإسلام الدين دين طهارة، دين استنجاء واستجمار ووضوء، يعني يختلف عن غيره. وأسلم هندوسي من الهند بدون دعوة، وجاء ليعلن إسلامه، فسألوه عن السبب، ما سبب الإسلام؟ قال: دعاك أحد؟ قال: أبدا ما دعاني. إيش السبب؟ قال: إن أمه ماتت، وعندهم في ديانتهم أن من مات يحرق، فذهب بأمه، وهذا من البر بها عندهم، فجمع لها الحطب الكثير، بعد أن كفنها لفها ووضعها في النار، أوقت عليها النيران. يقول: فجاءت النيران فأكلت الكفن فقط ولم تمس البدن، فظهرت أمه عارية تماما أمام الناس، فجمع لها حطب ثاني وزاد عليها بأسباب الاشتعال وأشعلها وأوقتها، ثم جاء يعلن الإسلام. لماذا؟ المسلمون إذا مات فيهم الميت طهروه ونظفوه، صلوا عليه ودفنوه في حفرة من غير أن ترى عورته، من غير أن، دين عظيم. أما كونه انتشر بالسيف لا يعني أنه انتشر بالسيف فقط، ولا يعني أن السيف ليس بوسيلة لنشره، لا، الجهاد شرع مقرر في دين الله ماض إلى قيام الساعة، العز عزيز وذل ذليل، ماشي شريعة، هذه ما هي مسألة لعب، فريضة من فرائض الإسلام، ذروة سنام الإسلام. لكن لا يعني أن الدين انتشر بالسيف فقط، انتشر بالدعوة من الدعاة المحققين المخلصين، انتشر أيضا بالقدوة الصالحة من التجار المسلمين الذين جابوا الأقطار، ورأى الناس منهم الصدق في المعاملة والاضطراد في الحياة، ولا تناقض ولا شيء. من أهل العلم من يرى أن الاعتماد على القوس أو العصا إذا خطب على الأرض فقط، أما إذا خطب على المنبر فلا. ولذا يقول الألباني رحمه الله تعالى ضمن كلام طويل: الظاهر من تلك الأحاديث أن الاعتماد على القوس والعصا قوس إذا خطب على الأرض، لأنه عليه الصلاة والسلام كان يخطب على الأرض، فلما كثر الجمع قيل له: لو اتخذت منبر، كان يستند إلى الجذع، وهذا ذكرناه في درس مضى. باب صلاة الخوف.
عن صالح بن خوات عمن صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم ذات الرقاع صلاة الخوف أن طائفة صلت معه وطائفة وجاه العدو، فصلى بالذين معه ركعة ثم ثبت قائما وأتموا لأنفسهم، ثم انصرفوا فصفوا وجاه العدو ثم انصرفوا فصفوا وجاه العدو، وجاءت الطائفة الأخرى فصلى بهم الركعة التي بقيت ثم ثبت جالسا وأتموا لأنفسهم ثم سلم، متفق عليه، وهذا لفظ مسلم. ووقع في المعرفة لابن منده عن صالح بن خوات عن أبيه. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب صلاة الخوف. باب صلاة الخوف. الخوف هو ضد الأمن الذي أشرنا إليه، والخوف ابتلاء من الله جل وعلا، ابتلاء من الله جل وعلا وامتحان واختبار لكي يراجع الناس دينهم ويقلعوا عما ارتكبوه من معاصي، وهو عقوبة دنيوية، وعقوبة الآخرة أشد. فإذا لم يقلع الناس بهذه العقوبة عما اقترفوه واجترحوه من المعاصي جمع الله لهم بين هذا وبين عقوبة الآخرة، نسأل الله السلامة والعافية. لكن إذا راجعوا دينهم لا شك أن الله جل وعلا يكشف عنهم الخوف ويبسط عليهم الأمن، وهو من باب إضافة صلاة الخوف، يعني الصلاة التي سببها الخوف، من إضافة المسبب إلى سببه، من إضافة المسبب إلى سببه. وصلاة الخوف ثبتت بالكتاب والسنة، وجماهير أهل العلم على أنها ثابتة بعد النبي عليه الصلاة والسلام إلى قيام الساعة. أبو يوسف صاحب أبي حنيفة يرى أنها لا تفعل إلا مع النبي عليه الصلاة والسلام، لأن غير النبي عليه الصلاة والسلام ليس عنده من الميزة في الإمامة بحيث يفرط ببعض أفعال الصلاة. يعني بدلا من أن تصلى صلاة الخوف على شيء من النقص في الصلاة على ما سيأتي بصورها، تصلى كاملة تامة بأكثر من إمام وينتهي الإشكال. ويستدل بقوله جل وعلا: إذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة. إذا كنت فيهم، فالخطاب موجه إلى النبي عليه الصلاة والسلام، وكونه فيهم في الآية يوحي بأنه شرط، لكن خطاب النبي عليه الصلاة والسلام خطاب له ولأمته، بدليل قوله جل وعلا: خذ من أموالهم صدقة. هل معنى هذا أن غيره لا يأخذ صدقة من الناس؟ ما يأخذون الزكاة، ما يجبون الزكوات؟ من يقوم مقامه من الأئمة ما يجب الزكاة؟ لا. وأيضا فعلها الصحابة بعده عليه الصلاة والسلام، فدل على أن تشريعها قائم إلى قيام الساعة. وهي أيضا شرعية صلاة الخوف من أعظم الأدلة على وجوب صلاة الجماعة، من أعظم الأدلة على وجوب صلاة الجماعة. كيف؟ صلاة الخوف إنما شرعت من أجل الحفاظ على الجماعة، فإذا كانت الجماعة واجبة في مثل هذا الظرف وهو الخوف في مواجهة الأعداء في الجهاد، مع التنازل عن بعض الواجبات في الصلاة واشتمال صلاة الخوف على ما يبطلها لو كانت في حالة الأمن، لا شك أن العناية بهذه الفريضة يعني الجماعة في مثل هذا الظرف لا شك أنه يدل على اهتمام شديد من الشارع، ففي حال الأمن من باب أولى، من باب أولى. عن صالح بن خوات بن جبير بن النعمان الأنصاري تابعي، سمع أباه خوات بن جبير وسمع سهل بن أبي حثمة، سمع جمع من الصحابة. عن صالح بن خوات رضي الله عنه عمن صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. عمن صلى، صالح بن خوات يروي الخبر عمن صلى. الذي صلى هذا صحابي ولا ليس بالصحابي؟ إذن يرويه عن صحابي. صحابي معروف ولا مبهم؟ لا، في هذا النص مبهم. جهالة الصحابي تضر ولا ما تضر؟ ما تضر. إذن الحديث صحيح. عرفنا من صلى مع النبي عليه الصلاة والسلام، عرفنا الواسطة أو لم نعرف. عمن صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم. جاء تعيين هذا المبهم في صحيح مسلم عن صالح بن خوات بن جبير عن سهل بن أبي حثمة، فصرح بمن حدثه في رواية مسلم. وجاء في المعرفة لابن منده عن صالح بن خوات عن أبيه، عن صالح بن خوات عن أبيه. ولا يبعد أن يروي صالح بن خوات الخبر عن الاثنين، مرة عن أبيه ومرة عن سهل بن أبي حثمة، ومرة يبهم، لأن الخبر تقوم به الحجة على أي حال كان، حتى مع الإبهام ما دام المبهم صحابي. ابن حجر رجح أن يكون المبهم أبوه خوات بن جبير، والذي في صحيح مسلم يرويه صالح بن خوات عن سهل بن أبي حثمة. وعلى كل حال سواء كان هذا أو ذاك أو لم نعرفه البتة فالأمر لا يختلف،
إبهام الصحابي لا يضر. وصالح بن الخوات يرويه مباشرة دون واسطة عن صحابي عمن صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم ذات الرقاع، وهي غزوة وقعت في مكان من نجد بأرض قطفان ذات الرقاع. سميت بذلك لأن أقدامهم نقبت من الحفاء فلفت عليها الرقاع يعني الخرق، أو لأن راياتهم مرقعة، أو لأن الأرض هناك ذات ألوان كأنها خرق مرقعة، أو لجبل هناك فيه أكثر من لون. المقصود أن أولى ما يعتمد عليه وأصح ما ذكر في الباب أن أقدامهم نقبت من الحفاء فلفت بالرقاع بالخرق. وهذه الغزوة كانت في قول جمهور أهل السير في السنة الرابعة من الهجرة، وصلى النبي عليه الصلاة والسلام هذه الصلاة في السنة الرابعة. وإذا كانت في السنة الرابعة تكون قبل الخندق أو بعد الخندق؟ قبل الخندق. وثبت أن النبي عليه الصلاة والسلام في الخندق حبس عن الصلوات وأدى الصلوات بعد خروج وقتها، فلو كانت صلاة الخوف مشروعة ما أخر الصلوات عن وقتها. وهذا ما يجعل الإمام البخاري وابن القيم يجزمان بأن غزوة ذات الرقاع بعد الخندق، لأن لو أن صلاة الخوف شرعت قبل الخندق ما أخر الصلوات عن وقته، يصليها بعد غروب الشمس 4 صلوات يصليها بعد غروب الشمس، كان يصلي كل صلاة في وقتها على هذه الطريقة. من أهل العلم من يرى أنه للتوفيق بين هذه النصوص أن يقول أن صلاة الخوف لا تفعل إلا في السفر، والخندق في الحضر، ما نفع صلاة الخوف في الحضر. والمانع له عليه الصلاة والسلام من الصلاة على هذه الكيفيات في الخندق هو كونه في الحضر. لكن أيضا الصلاة في الحضر لا مبرر لتأخير الصلوات عن وقتها، يعني كونهم يصلون فرادا أو جماعات كثيرة كل صلاة في وقتها، أو يجمعون في الحضر لا بد أن تكون كل صلاة في وقتها ولو فرادا، أيسر من تأخير الصلوات عن وقتها. لكن قد يكون الأمر أعظم من أن يصلي كل إنسان بمفرده، والخوف أشد من أن تصلى الصلوات في وقتها، وهذا ما حصل في عهد عليه الصلاة والسلام حيث حبسه العدو. على كل حال الإمام البخاري يرجح أن غزوة ذات الرقاع بعد الخندق، وكذلك ابن القيم، ويقولان بأن صلاة الخوف تفعل في السفر والحضر، ولا معارضة بين هذا وبين ما حصل في عهده عليه الصلاة والسلام في غزوة الخندق. يوم ذات الرقاع صلاة الخوف أن طائفة صلت المسلم صفت معه، وطائفة وجاه العدو يعني في مواجهة العدو في مقابلته للحراسة. طائفة صفت مع النبي عليه الصلاة والسلام، يقسم الجيش إلى قسمين، إلى طائفتين، والطائفة القطعة من الجيش، وأقل ما تطلق عليه الطائفة واحد، فتصح صلاة الخوف ب3: إمام ومأموم وحارس. فصلى بالطائفة التي صلت معه، والطائفة الأخرى تحرس وجاه العدو في مواجهة العدو في مقابلته، فصلى بالذين معه ركعة ثم ثبت قائما، كبر الإحرام بالطائفة الأولى ثم قرأ ثم ركع ثم رفع ثم سجد سجدتين ثم قام إلى الثانية، ثم ثبت قائما أتموا لأنفسهم أثناء قيامه عليه الصلاة والسلام. وعلى هذا يكون قد أطال القيام لتدرك الطائفة الثانية التي تحرس هذه الركعة، أطال القيام عليه الصلاة والسلام. هؤلاء لما أطال القيام أتموا لأنفسهم ثم انصرفوا فصفوا وجاه العدو، يعني في مقابلة العدو في مكان إخوانهم، وجاء إخوانهم الطائفة الأخرى فصلى بهم النبي عليه الصلاة والسلام الركعة التي بقيت، صلى بالطائفة الأولى ركعة ثم أتموا لأنفسهم، ثبت قائما في الركعة الثانية، جاءت الطائفة الأخرى فصلى بهم هذه الركعة فثبت جالسا ثم أتموا لأنفسهم، وأطال الجلوس للتشهد حتى أتموا لأنفسهم ثم سلم بهم. وهذا من تمام عدله عليه الصلاة والسلام. لو نظرت إلى صلاة الطائفتين لوجدت أن كل من الطائفتين أخذ نصيبه من النبي عليه الصلاة والسلام بقدر ما أخذ الطائفة الأخرى من غير زيادة. نعم، حصل هؤلاء تكبيرة الإحرام وهؤلاء حصلوا على السلام، وكلاهما ركن. ثم سلم بهم، متفق عليه، وهذا لفظ مسلم. ووقع في المعرفة لابن منده، معرفة الصحابة، كتاب ابن منده، ومنده وبالهاء في الوقف والدرج كابن داسة وابن ماجه، عن صالح بن خوات عن أبيه، وفي تعيين المبهم. وهذه الصورة تسلك إذا كان العدو في غير جهة القبلة، بحيث يحتاجون إلى حراسة.
وعلى كل حال صلاة الخوف ثبتت عن النبي عليه الصلاة والسلام من أوجه، ثبتت عن النبي عليه الصلاة والسلام من أوجه 6 أو 7 كما قال الإمام أحمد رحمه الله، وأوصلها بعضهم إلى 14 وجها. على كل حال هي ثابتة عن النبي عليه الصلاة والسلام على أوجه، وكلها صحيحة، كل الصور صحيحة 6 أو 7 التي أشار إليها الإمام أحمد. وعلى الإمام أن يفعل من الصور الأحوط للصلاة الأبلغ في الحراسة، الأحوط للصلاة والأبلغ في الحراسة. الخوف لا أثر له في القصر، القصر معلق بالسفر، فالخوف كان سببا في القصر، نعم، وارتفع السبب، فلا جناح عليكم أن تقصروا من الصلاة إن خفتم، نعم، هذا كان الأصل في مشروعية القصر، لكنه ارتفع الخوف وثبت الحكم، فصار القصر صدقة تصدق الله بها على عباده. هذا إذا كانت الصلاة ثنائية. أما إذا كانت ثلاثية فيثبت الإمام يطيل التشهد الأول وتنصرف الطائفة الأولى، لأن الركعة لا يمكن قسمتها ركعة واحد، نعم، لا يمكن قسمتها إلى قسمين. أما الرباعية فيستمر في التشهد الأول كالثلاثية. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم قبل نجد فوازينا العدو فصاففناهم، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا، فقام طائفة معه وأقبل طائفة على العدو، وركع بمن معه وسجد سجدتين، ثم انصرفوا مكان الطائفة التي لم تصلي، فجاءوا فركع بهم ركعة وسجد سجدتين ثم سلم، فقام كل واحد منهم فركع لنفسه ركعة وسجد سجدتين، متفق عليه، وهذا لفظ البخاري. نعم، هذه صورة من صور صلاة الخوف، وهي كسابقتها في الصحيحين. هنا من حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال: غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل نجد، يعني جهة نجد، فوازينا العدو أي قابلناهم، فصاففناهم، صفوا صفا واحدا في وجاه العدو للقتال، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا، في رواية يصلي لنا، فقامت طائفة معه وأقبلت طائفة على العدو، وركع بمن معه وسجد سجدتين ثم انصرف مكان الطائفة التي لم تصلي. هذه الصورة توافق الصورة التي تقدمت من وجه وتخالفها من وجه. توافق الصورة السابقة في كونه قسم الجيش إلى قسمين، وبكونه صلى بالطائفة الأولى ركعة كاملة، لكن تخالفها في كون الطائفة الأولى لم تتم لنفسها والنبي عليه الصلاة والسلام في صلاته، بل انصرفوا يحرسون، صلوا ركعة مع النبي عليه الصلاة والسلام ثم انصرفوا يحرسون وهم في صلاة، صلاتهم ما تمت. فقامت طائفة معه وأقبلت طائفة على العدو، وركع بمن معه وسجد سجدتين ثم انصرفوا يحرسون، يعني مكان الطائفة التي لم تصلي وهم في صلاة ما كملت صلاتهم. فجاءوا فركع بهم، الطائفة الثانية جاءوا فركع بهم ركعة وسجد سجدتين ثم سلم بهم، فقام كل واحد منهم، كل واحد من الطائفتين، هذا الأصل، كل واحد من الطائفتين ما تمت صلاته، واضح ولا ما واضح؟ كل واحد من الطائفتين بقي له ركعة، فقام كل واحد منهم فركع لنفسه ركعة وسجد سجدتين، متفق عليه. هذا يوحي بأن طائفتين جاءوا بالركعة الثانية في وقت واحد، لأن اللفظ يحتمل، فقام كل واحد منهم فركع لنفسه ركعة وسجد سجدتين، والاحتمال الثاني أن يكون فقام كل واحد منهم من الطائفة الثانية أقرب مذكور، فركع لنفسه ركعة وسجد سجدتين ثم سلموا وذهبوا للحراسة، ثم أتمت الطائفة الأولى ركعتها الباقية. فالذي يظهر من الحديث ويؤيده كون الضمير لأقرب مذكور أن الطائفة الثانية والت بين ركعتيها، جاءت بالركعة الثانية بعد سلامه عليه الصلاة والسلام. أما الطائفة الأولى فلم تصلي الركعة الثانية حتى استلمت الطائفة الثانية الحراسة. من أهل العلم من يرى أن هذه الصورة يمكن أن تؤدى بأن تصلي طائفة مع النبي عليه الصلاة والسلام ركعة ثم ينصرفوا للحراسة، ثم تأتي الطائفة الثانية فيصلي بهم ركعة ثم ينصرفوا للحراسة وهم في صلاتهم كالأولى، ثم تأتي الطائفة الأولى لتتم الصلاة، نعم، فإذا تمت الطائفة الأولى صلاتها بما بقي من ركعتين أو الركعة الأخيرة من ركعتين، ثم بعد ذلك تعود الطائفة الثانية تصلي على الولاء كذا، يعني على التعاقب. لكن ظاهر الحديث يدل على أن الطائفة الثانية والت بين ركعتيها، بعدما سلم جاءت بالركعة ثم بعد ذلك ذهبوا إلى الحراسة، وهذا كأنه أقل في الحفاظ على أصل الصلاة.
أما كونهم وهو الاحتمال الأول يصلون كلهم الركعة الثانية في آن واحد واللفظ يحتمله، فقام كل واحد منهم يعني من الطائفتين، لكن هذا وإن احتمله اللفظ أولا هو الاحتمال المرجوح، ومع ذلك يلزم عليه تضييع الحراسة، وصلاة الخوف إنما شرعت من أجل الحراسة والاحتياط. نعم. وعن جابر رضي الله عنهما قال: شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف فصفنا صفين، صف خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم والعدو بيننا وبين القبلة، فكبر النبي صلى الله عليه وسلم وكبرنا جميعا، ثم ركع وركعنا جميعا، ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا، ثم انحدر بالسجود والصف الذي يليه، وقام الصف المؤخر في نحر العدو، فلما قضى السجود قام الصف الذي يليه فذكر الحديث. وفي رواية: ثم سجد وسجد معه الصف الأول، فلما قاموا سجد الصف الثاني، ثم تأخر الصف الأول وتقدم الصف الثاني فذكر مثله. وفي آخره: ثم سلم النبي صلى الله عليه وسلم وسلمنا جميعا، رواه مسلم. ولأبي داود عن أبي عياش الزرقي مثله وزاد أنها كانت بعسفان. حديث جابر رضي الله عنه في صورة من صور صلاة الخوف، وهي فيما إذا كان العدو بين المسلمين والقبلة، والحراسة تكون حينئذ ممكنة أثناء الصلاة الحراسة ممكنة. يقول: شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف فصفنا صفين، صف مقدم وصف مؤخر، صف أول وصف ثاني، صف خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم والعدو بيننا وبين القبلة. هذه الصورة تختلف عن سابقتها، لا يحتاجون إلى من يحرس ولا يدخل في الصلاة، هم يحتاجون من يحرس وهو داخل الصلاة لأن العدو في جهة القبلة. صف خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم والعدو بيننا وبين القبلة، فكبر النبي صلى الله عليه وسلم وكبرنا جميعا، كبر الصف الأول والثاني. الحراسة ممكنة، كلهم دخلوا في الصلاة. ثم ركع وركعنا جميعا، الحراسة ممكنة في حال الركوع. ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا، ثم انحدر بالسجود، ثم انحدر عليه الصلاة والسلام بالسجود، هوى للسجود، والصف الذي يليه، وقام الصف المؤخر في نحل العدو للحراسة، يعني من غير أن يسجدوا معه عليه الصلاة والسلام، إنما ثبتوا قياما للحراسة. سجد انحدر بالسجود، والصف الذي يليه إعراب الصف. نعم. معطوف على إيش؟ فاعل انحدر. يجوز العطف بهذه الطريقة، ما نقول انحدر هو. نعم. الضمير المستتر ما فيه إشكال، لكن يجوز العطف على الضمير المستتر المرفوع بهذه الطريقة. وإن على ضمير رفع متصل عطفت فافصل بالضمير المنفصل، قل انحدر هو والصف الذي يليه. لكن التعبير الذي معنا صحيح ولا غير صحيح؟ نعم. كيف؟ لا هي معطوف على الضمير في انحدر وانحدر الصف الذي يليه. وإن على ضمير رفع متصل عطفت فافصل بالضمير المنفصل. لا يجوز أن تقول انحدر والصف، لكن هنا حصل الفصل بالجار والمجرور، ولذا يقول أو فاصل ما، أي فاصل، وهنا حصل الفصل بالجار والمجرور. أو فاصل ما وبلا فصل يرد في النظم فاشيا وضعفه اعتقد، فالفاصل هنا موجود وبالسجود. ثم انحدر بالسجود والصف الذي يليه، وقام الصف المؤخر في نحل العدو. ما سجدوا مع النبي عليه الصلاة والسلام. طيب، سجد النبي عليه الصلاة والسلام سجدتين، فاتهم ركنين أو 3 أركان، الصلاة صحيحة ولا باطلة؟ يعني لو كانت في حال سعة، في حال أمن، انقطع الصوت وثبتوا قائمين إلى أن قام إلى الركعة الثانية انشبك الصوت، الركعة صحيحة ولا باطلة؟ باطلة، لأن فاتهم أركان مع الإمام، فاتهم 3 أركان. لكن هذه صلاة خوف يتجاوز فيها ما لا يتجاوز في صلاة الأمن. وقام الصف المؤخر في نحل العدو، فلما قضى السجود قام الصف الذي يليه، فذكر الحديث في رواية: ثم سجد وسجد معه الصف الأول، فلما قاموا سجد الصف الثاني، ثم تأخر الصف الأول وتقدم الصف الثاني، ليفعلوا في الركعة الثانية مثل ما فعلوا في الركعة الأولى. ما الداعي إلى التقدم والتأخر؟ لتمام العدل، ليتم العدل بين الصف الأول والثاني. يعني لو فعلوا في الركعة الثانية مثل ما فعلوا في الركعة الأولى صار الصف الثاني مظلوم، صلاة أرباب الصف الأول تامة. فكونهم يتقدمون إلى الصف الأول ويحوزون فضيلة الصف الأول بعد أن كانوا في الصف الثاني، لا شك أن هذا من تمام عدله عليه الصلاة والسلام.
وفي آخره ثم سلم النبي عليه الصلاة والسلام وسلمنا جميعا. نعم، لأنهم في حال القيام وفي حال الركوع في حال الجلوس لا يحتاجون إلى حراسة، لأن العدو في جهة القبلة. أما في حال السجود وهي التي حصل فيها الاختلاف مع صلاة الأمن يحتاجون إلى الحراسة. فمثل هذه الصورة تفعل فيما إذا كان العدو في جهة القبلة. أما إذا كان العدو في غير جهة القبلة فالصورتان السابقتان وغيرهما من الصور. يقول: ولأبي داود عن أبي عياش الزرقي رضي الله عنه مثله مثل رواية جابر، لكنه زاد في تعيين محل الصلاة. متى كانت هذه الصلاة التي شهدها جابر؟ كانت بعسفان وهو موضع على مرحلتين من مكة، موضع على مرحلتين من مكة، يعني مسافة مثل الطائف عن مكة ومثل جدة عن مكة. نعم. وللنسائي من وجه آخر عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بطائفة من أصحابه ركعتين ثم سلم، ثم صلى بآخرين أيضا ركعتين ثم سلم. ومثله لأبي داود عن أبي بكرة. عن إيش؟ ومثله لأبي داود عن أبي بكرة. نعم. ولا بكر؟ عندي بكرة. نعم. الزهيري. طيب. يقول رحمه الله تعالى: وللنسائي من وجه آخر عن جابر في قصة أخرى، لأنها تختلف عن الصورة السابقة، أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بطائفة من أصحابه ركعتين ثم صلى بآخرين ركعتين ثم سلم. صلاته بالطائفة الأولى هي فريضته عليه الصلاة والسلام، صلى بهم ركعتين فريضته. والثانية حينما صلى بالطائفة الثانية ركعتين هو مفترض ولا متنفل؟ متنفل، لأنه صلى الفريضة مع الطائفة الأولى. ولا شك أن فيها في مثل هذه الصورة محافظة على جميع أجزاء الصلاة، يصلي ركعتين كاملتين كما يصلي في الحضر، كما يصلي في حال الأمن، ويصلي بالطائفة الثانية ركعتين كما يصلي في حال الأمن. لكن يرد على هذه الصورة أنه في الأولى مفترض وفي الثانية متنفل. فمن يقول بصحة صلاة المفترض خلف المتنفل لا إشكال عنده، والذي لا يرى صلاة المفترض خلف المتنفل تشكل عليه مثل هذه الصورة. وعلى كل حال القصة صحيح والخبر صحيح، ما دام ثبت لا يمنع من أن يصلي الإمام بطائفة صلاة وبطائفة أخرى صلاة أخرى. وجاء نحوه مثله من حديث أبي بكر رضي الله عنه. وهذه يحصل فيها المحافظة على كيفية الصلاة التامة. فإذا كانت الصلاة ثنائية أو مقصورة يصلي ركعتين ثم ركعتين. إذا كانت ثلاثية نعم يصلي ثلاث ويصلي ثلاث بطائفة أخرى. إذا كانت رباعية يصلي أربع بطائفة وأربع بطائفة أخرى. وهذا إذا كان الإمام أو من ينيبه الإمام، أو كان شخصا له مزية على غيره بحيث يكون الاجتماع إليه أهيب عند العدو. أما إذا وجد ناس لا مزية لبعضهم على البعض، متساوون في المزية، مثل أن يحضر شخص إلى بلد وهو مسافر ثم يؤم الناس وما له أدنى مزية، طالب من طلاب العلم ومثله كثير يصلون خلفه ثم يؤم الناس ويقصر الصلاة والناس خلفه 10 صفوف أو أكثر. هذه مسألة واقعة. أتموا فإن قوم مسافرون. خلينا تتقدم تحرج الناس، تخلي الناس بدءا من المؤذن كلهم يتمون الصلاة. هذا إنما يكون لمن له مزية، عالم جليل يقتدى به تفضل الصلاة بالصلاة خلفه. شخص شاب من الشباب لا مزية له ولا لم يتميز بشيء يكون عنده من الجرأة بحيث يتقدم. وهذا حاصل في مساجد مكة، حصلت في أيام الموسم 20 صف وكل 20 الصف يقضون الصلاة. وأتموا فإن قوم مسافرون، صلي بهم ركعتين ولا مزية. أقول مثل هذا تكرر الجماعات ويحافظ على أصل الصلاة. أما إذا كان الإمام أو نائبه أو شخص له مزية بحيث يرى العدو الهيبة في الاجتماع حول هذا الإمام، نعم. أما شخص لا مزية له مش المانع من تصلى على هذه الطريقة بأكثر من إمام. نعم. وعن حذيفة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة الخوف بهؤلاء ركعة وبهؤلاء ركعة ولم يقضوا. رواه أحمد وأبو داود والنسائي وصححه ابن حبان. ومثله عند ابن خزيمة عن ابن عباس. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وعن حذيفة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في الخوف بهؤلاء ركعة وهؤلاء ركعة ولم يقضوا. هذه الصورة إذا كان العدو في غير جهة القبلة يقسم الجيش إلى قسمين فيصلي بهؤلاء ركعة وينصرفون من غير قضاء، يعني نظير ما في قصة أو في حديث ابن عمر
إلا أنهم لا يقضون شيئا. في حديث ابن عمر الذي تقدم ركع بمن معه سجد سجدتين ثم انصرفوا، لكنه في النهاية يكملون صلاتهم، ثم تأتي الطائفة الأخرى يصلي بمن ركعة الثانية ويكملون صلاتهم. هنا في هذه الصورة التي ذكرها حذيفة رضي الله عنه وفعلها أيضا حذيفة في طبرستان، هذه الصورة صلى بهم على ضوء حديث ابن عمر، إلا أنه من سلم انصرف خلاص ما عليه قضاء. صلى في الخوف بهؤلاء ركعة وهؤلاء ركعة ولم يقضوا. رواه أحمد وأبو داود والنسائي والصحيح وابن حبان والحديث صحيح. وإذا كان السفر مع الأمن يسقط شطر الصلاة، فإذا اجتمع السفر والخوف نعم ألا يقتضي أن يكون الإسقاط أكثر والتخفيف أعظم؟ نعم. وهذه الصلاة صلاها حذيفة بعد النبي عليه الصلاة والسلام بطبرستان، ومثله عند ابن خزيمة عن ابن عباس رضي الله عنه. نعم. وهذه الصورة أخذ بها جمع من أهل العلم، وبحيث إذا زاد الخوف عن هذا الحد الذي يتمكنون فيه عن أداء لا يتمكنون فيه من أداء ركعة يصلون ولو بالإيماء. وفي سنن أبي داود عن ابن عباس قال فرض الله تعالى الصلاة على الإنسان نبيكم في الحضر 4 وفي السفر 2 وفي الخوف 1. وبعض العلماء يزيد في التخفيف في صلاة الخوف فيصححها بالإيماء، يصحح مجرد الذكر ولو بتكبيرة تجزي عن الصلاة. لكن لا شك أن الأدلة دلت على وجوب إقامة الصلاة، هذا الأصل وجوب إقامة الصلاة، وهو المطلوب إذا اطمأننتم يعني إذا أمنتم. نعم. أما في حال الخوف فيتجاوز عن بعض واجبات بل بعض أركان الصلاة، لكن بحدود الوارد، لا نزيد على ما ورد، لا نزيد على ما ثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام. والحديث الذي معنا صحيح لا شك، لكن الصور التي تقدمت في الصحيحين وغيرهما أثبت من هذه الصورة وإن كانت ثابتة، فإذا كانت الحاجة داعية لمثل هذه الصورة فلا بأس. نعم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف ركعة على أي وجه كان. رواه البزار بإسناد ضعيف. وعنه مرفوعا ليس في صلاة الخوف سهو. أخرجه الدارقطني بإسناد ضعيف. نعم. ابن عمر رضي الله عنهما يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف ركعة على أي وجه كان. صلاة الخوف ركعة، ويشهد له الحديث السابق حديث حذيفة على أي وجه كان، يعني على جهة القبلة أو إلى غير جهة القبلة، وهو ثابت وهو ماشي وهو راكب، على أي وجه كان. لكن هذا الحديث ضعيف كما قال الحافظ، بل منكر في إسناده محمد بن عبد الرحمن بن البيلماني، وهو ضعيف جدا عند أهل العلم. وأخرج النسائي أن النبي عليه الصلاة والسلام صلى هذه الصلاة بذي قرد بهذه الكيفية، صلى ركعة على أي وجه كان. نعم. وذو قرد موضع قرب المدينة، قرد بفتحتين كما في القاموس. وهذا الحديث عرفنا أنه ضعيف جدا بل منكر. ومثل ما ذكرنا صلاة الخوف جاءت على كيفيات 6 أو 7 كما قال الإمام أحمد، ولعله لم يثبت عنده إلا هذا العدد، 6 أو 7 لم يثبت عنده إلا هذا العدد. ويقول ابن حجر في فتح الباري قد روي في صلاة الخوف كيفيات كثيرة، ورجح ابن عبد البر الكيفية الواردة في حديث ابن عمر التي يصلي بالطائفة الأولى ركعة ثم ينصرفون، ثم يصلي بالطائفة الثانية ركعة ثم يتمون في مكانهم، ثم تأتي الطائفة الأولى فتتم. نعم. ورجح ابن عبد البر الكيفية الواردة في حديث ابن عمر لقوة الإسناد وموافقة الأصول في أن المؤتم لا تتم صلاته قبل الإمام، لا تتم صلاته قبل الإمام. يعني في حديث سهل بن أبي حثمة، حديث صالح بن خوات عن أبيه مثلا، الحديث الأول الطائفة الأولى تتم صلاتها قبل الإمام، يسلمون قبل الإمام. في حديث ابن عمر ما يسلمون قبل الإمام، لا الطائفة الأولى ولا الثانية. ولذا اختارها ابن عبد البر نعم لقوة الإسناد وموافقة الأصول في أن المؤتم لا تتم صلاته قبل الإمام، لا تتم صلاته قبل الإمام. وعلى هذا لو نوى المأموم الانفراد مثلا عن الإمام ثم سلم قبله على كلام ابن عبد البر ما تصح، لا بد أن ينتظر. يعني افترضنا شخص يصلي المغرب خلف شخص يصلي العشاء، لما قام الإمام إلى 4 في العشاء ونوى المأموم الانفراد، لأنه لا يجوز له أن يتابعه، لو تابعه بطل الصلاة، نوى المأموم الانفراد
ثم جلس للتشهد ينتظر حتى يسلم الإمام على كلام ابن عبد البر. وغيره يقول لو نوى الانفراد، وما دام نوى الانفراد حكم المنفرد يسلم متى شاء. يقول وقال ابن حزم صح منها 14 وجها. وقال ابن العربي فيها روايات كثيرة أصحها 16 رواية مختلفة. وقال النووي نحوه في شرح مسلم ولم يبينها. قال الحافظ وقد بينها شيخنا الحافظ أبو الفضل يعني العراقي في شرح الترمذي وزاد وجها فصارت 17 وجها، ولكن يمكن أن تتداخل هذه الأوجه. وشرح الحافظ العراقي على جامع الترمذي هو تكملة لشرح ابن سيد الناس، وهو من أعظم شروح الترمذي. يعني لو طبع، هو محقق الآن، لو تم طبعه وتداوله بين الناس يمكن يغني طلاب العلم عن جميع شروح الترمذي. هذا شرح الحافظ العراقي تكملة لشرح ابن سيد الناس. وقال في الهدي النبوي يعني ابن القيم في زاد المعاد، قال في الهدي النبوي صلاها النبي عليه الصلاة والسلام. ولذلك العزو إلى زاد المعاد بلسان أهل العلم ما يقول زاد المعاد ولا الزاد أبدا. قال ابن القيم في الهدي، هذا الجادة عنده. تجد بعض الشباب وبعض الأخوان المعاضي وقال في الزاد. إيش الزاد؟ هذا ما هو معروف عند أهل العلم بهذا أبدا. في الزاد راحوا زاد المستقنع. وقال في الهدي النبوي صلاها النبي صلى الله عليه وسلم 10 مرات. وقال ابن عربي صلاها 24 مرة. بعض أهل العلم إذا اختلف الرواة في سياق خبر جعل الخبر متعدد والقصة متعددة، ولو كان مرد هذا الاختلاف إلى اختلاف الرواة أنفسهم في الخبر الواحد، فتجد 24 مرة يمكن تختصر في الربع التي ذكرها، تصير 6 و7 على ما قال الإمام أحمد. إنما بعضهم يجعل صور جديدة لمجرد اختلاف الرواة. وقال الخطابي صلاها النبي عليه الصلاة والسلام في أيام مختلفة بأشكال متباينة يتحرى فيها ما هو الأحوط للصلاة والأبلغ في الحراسة، لا بد من تحري هذا. فيختار من الصور الثابتة عن النبي عليه الصلاة والسلام لصلاة الخوف بما يتحقق به الأمران، الأحوط للصلاة والأبلغ في الحراسة. يقول فهي على اختلاف صورتها متفقة المعنى. هذا الحديث الذي يليه وعنه الضمير يعود على من؟ مقتضاه أن يكون من حديث ابن عمر صحابي الحديث السابق. وهذه جرت عادة المختصرات أنهم يصرحون باسم الراوي في الموضع الأول ثم يكنون عنه في الموضع الثاني والثالث وهكذا، فيقولون عنه. لكنه في مجمع الزوائد معزو لابن مسعود. عنده الدارقطني، معه الدارقطني هنا ما أشار إلى هذا يا شيخ. نعم. سمير الزهيري ما أشار إلى عن غير ابن عمر، ذكر أن رواه الدارقطني وضعف. طيب، هو على كل حال عزو الحافظ الدارقطني وهو من حديث ابن عمر. يقول هنا وقال عقبه، اللي هو في سنن الدارقطني من رواية ابن عمر رضي الله عنه، قال عقبه تفرد به عبد الحميد بن السري وهو ضعيف. فهو في الطبراني من حديث ابن مسعود وهو ضعيف أيضا، وعند الدارقطني من حديث ابن عمر مرفوعا ليس في صلاة الخوف، مرفوعا يعني إلى النبي عليه الصلاة والسلام، ليس في صلاة الخوف سهو. أخرجه الدارقطني بإسناد ضعيف. طيب، ليس فيها سهو يعني لا يمكن أن يخطئ الذي يصلي صلاة الخوف فيسهو، يزيد أو ينقص أو يغفل أو يشك، أو أنه ليس فيها حكم السهو الذي يترتب عليه السجود ولو وقع السهو من المصلي. نعم. الثاني لأن الخوف مظنة للسهو والغفلة والانصراف عن الصلاة. فقول ليس في صلاة الخوف سهو يعني ليس فيها ما يترتب عليه من سجود. هذا لو صح الخبر، لكنه ضعيف، لكن الخبر ضعيف. الشارح ذكر بعض الشروط اشترطها بعض أهل العلم، منها السفر. اشترط بعضهم السفر لقول تعالى وإذا ضربتم في الأرض، فلا تفعل في الحضر، ولذا لم يفعلها النبي عليه الصلاة والسلام في غزوة الخندق لأنها في الحضر، وإن كانت على قول جمهور أهل المغازي والسير بعد غزوة ذات الرقاع. والجمهور على أنه لا يشترط السفر، إنما إذا وجد الخوف صحت ووجد الداعي لها. وكونه عليه الصلاة والسلام لم يصلي صلاة الخوف في الخندق لأنها لم تكن شرعت على ما سبق تقريره عن الإمام البخاري وابن القيم رحمهم الله تعالى. اشترط بعضهم أن يكون فعل صلاة الخوف في آخر الوقت. في آخر الوقت. لماذا؟ لأنه ما دام في الوقت ساعة واحتمال أن ينجلي الخوف وتصلى الصلاة كاملة. نعم، يعني نظير ما قالوا في التيمم، قل لا يصلي بالتيمم حتى يضيق عليه الوقت ويجزم أنه لن يجد الماء في الوقت، ومثل هذا لا يصلي صلاة الخوف حتى يضيق الوقت في آخر الوقت، بحيث يجزم ويغلب على ظنه أنه لن يصلي الصلاة صلاة حضر،
صلاة أمن، إذا جزم بهذا يصليها صلاة خوف، لكن هذا ليس له دليل. اشترط بعضهم حمل السلاح حال الصلاة، وهذا اشترطه داود، فلا تصح صلاة الخوف إلا لمن حمل السلاح. نعم، حمل السلاح واجب، لكن لا أثر له في الصلاة، لأن مخالفة هذا الواجب واختلاف وارتكاب المحظور بوضع السلاح من غير سبب، من غير حاجة، أمر خارج عن الصلاة، فلا أثر له فيها. منها أن لا يكون القتال محرما، وذلكم لأن التجاوز عما يتجاوز عنه من صورة الصلاة في صلاة الخوف إنما هو للحاجة، فهو على خلاف الأصل، ويكون حينئذ في عرف أهل العلم رخصة ولا عزيمة؟ رخصة، والعاصي لا يترخص لأنه لا يعان على معصيته شخص أو مجموعة من الأشخاص يطلبون غيرهم في البرار والقفار لقتلهم والاعتداء عليهم وسلب أموالهم، ونتيح لهم فرصة صلاة الخوف. ولذا اشترط بعضهم أن لا يكون القتال محرما. هذا الشرط لا بد منه، نظير ما قالوا في كون العاصي بسفره لا يترخص، لا يجمع ولا يقصر ولا يفطر، لأنه بإباحة هذه الرخص نعينه على معصيته. ومنها أن يكون المصلي مطلوبا للعدو لا طالبا له. لأن الطالب آمن ما هو خائف، المطلوب هو الخائف. الطالب لغيره آمن ولا خائف؟ آمن، لأنه متى ما أراد رجع، ما صار شيء، لكن المطلوب هو الخائف. ولذا اشترط بعضهم أن يكون المصلي مطلوبا للعدو لا طالبا له، لأنه إذا كان طالبا أمكنه أن يأتي بالصلاة تامة، أو يكون خاشيا لكر العدو عليه. يقول الشارح: وهذه الشرائط مستوفاة في الفروع مأخوذة من أحوال شرعيتها، وليست بظاهرة في الشرطية. لا شك أن بعضها ظاهر وبعضها ليس بظاهر، بعضها ظاهر وبعضها ليس بظاهر، لأن صلاة الخوف جاءت على خلاف الأصل فهي رخصة، ولا يعان من لا يشرع له القتال في مثل هذه الصور على ما هو بصدده. ثم قال الشارح: واعلم أن شرعية هذه الصلاة من أعظم الأدلة على عظم شأن الجماعة، وهذا قررناه في أول الكلام على صلاة الخوف، لأن هذه الصلاة التي أوجبها الله جل وعلا على هيئات وكيفيات محددة، فيها أركان وفيها شرائط وفيها واجبات، يتنازل عن بعض هذه الأركان من أجل الحفاظ على الجماعة، يتم التنازل عن هذه الأركان للمحافظة على صلاة الجماعة، ففي حال الأمن من باب أولى. والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خزائن الرحمن تأخذ بيدك إلى الجنة.